السلام عليكم، انا اوبي انور AKA اوبي، والليلة ان شاء الله حنشوف نظرة العالم للسودانيين. اكتشفت انه العالم وجوجل هما وجهين لنفس العملة. لو ما عرفت تحل الواجب، او لو عاوز تعمل اكلة، او لو ضاعت منك شراباتك، مش حتمشي تشوف جوجل؟ طيب، نكتب ليه السودانيين ايديهم بيضة من جوا. طيب، نشوف سؤال ثاني. لماذا السودانيين سود؟ لأنهم سوداني، لأنهم أفارقة. ليه؟ لأنه ليه يعني ليه سود هم؟ لأنهم سودانيين، يعني نحن أفارقة، نحن من أفريقيا. كيف أشرح لك؟ طيب، ليه بطريق؟ لأنه بطريق ما منطقي صح، لكن okay نكمل. طيب، لماذا يكره السودانيين المصريين؟ في نوع من لو إذا كنت سوداني أو مصري، بتعرف إنه في نوع من العداوة أو الحرب الباردة بين السودانيين والمصريين. ليه؟ يعني وجدت مع مرور الزمن. انت ما أعرف، ما نخش في السياسة، أنا ما أقدر أتكلم في السياسة. لكن لماذا يلبس السودانيين العمامة؟ لأن الزي الرسمي هنا. طبعا السودانيين في ناس مفتكرين إن إحنا بنركب أسود وفيلة كل يوم للشغل، وبالليل بنولع نار ونرقص حوالينا كذا. لا، السودانيين دولة متحضرة. اخطوا عليك أي زول بيفكر كذا. السودانيين دولة متحضرة، بيلبسوا عمامة ليه؟ لأنها الزي الرسمي. لما خشوا العرب السودان ويعني كذا بقت التاريخ. امشي اقرا التاريخ، امشي افتح ويكيبيديا اكتب ليه تاريخ السودان العظيم. اللهم اني صايم. طيب، لماذا يكره السعوديين السودانيين؟ هذا السعوديين يكره. طيب، لماذا يكره؟ ليه كلها كره؟ ليه كلها عداوة؟ نحن بانين حياتنا على الحقد. ليه؟ ليه ما كان في؟ ليه السودانيين محبوبين من قبل العالم؟ نحن ناس مساكين. هل السودانيين عرب؟ وهل السودانيين زنوج؟ أكيد نحن عرب وزنوج. في ناس بيقولوا السودانيين كان ممكن يكونوا أفضل الأفارقة لكنهم بقوا أسوأ العرب. الحاجة دي أنا كنت أفكر فيها كتير، لكن هي ما في يدك. كويس؟ فشنو أنت خليك أحسن في نفسك وخلي الكلام العام كلام الناس. السودانيين عرب أم لا؟ هل السودانيين عبيد؟ هل السودانيين أذكياء؟ طبعا. 3 زائد 3 بيساوي 5. هل السودانيين طيبين؟ هل السودانيين محبوبين؟ هل السودانيين متخلفين؟ احتمال نحن متخلفين، متخلفين عن العالم. نحن ما متخلفين، نحن هبل، في فرق. متخلف ده ما قادر يعمل حاجة، لكن نحن هبل. أنا أهبل، أوكي، وأنا مبسوط لأني أهبل. أنت المفروض تكون أهبل وتكون مبسوط لأنك أهبل. أوكي، طيبين يا أخي، السودانيين طيبين شديد. تعال أشرح لك كيف السودانيين ديل. نحن طيبين شديد. ليه ما ليه يعني؟ نحن تعال جيب بوسة. أنا ما سوقت. طيب، نفتش تاني كيف؟ طيب، لو نجربنا هل السودانيون نفس الشيء. هل السوداني يسبب الإمساك؟ السوداني هو ما نحن ما بنتاكل يا جماعة، نحن ما بنتاكل. قاصد الفول السوداني. انت ما تقول الفول السوداني، ده شنو السوداني؟ السوداني انا بفتكر اني انا بتاكل، في ناس بياكلونا. عليكم. السودان ام الدنيا. عليكم يا مصريين. ده نوع من العداوة اللي كنت بتكلم عنه قبل. طيب هي ما عداوة، انا ممكن اقول عليها منافسه. احنا بنحب ان ننافس المصريين. نجرب نكتب السودانيين، ما في حاجة، ما في سودانيين. السودان، هل السودان دولة غنية؟ السودان دولة غنية، yes. السودانيين أغنياء، no. مفلسين زي كده، عندي 3 جنيه. هل السودان أكبر من السعودية؟ دي حاجة أنا برضو ما عارفها. خلينا نشوف، هل السودان أكبر من السعودية؟ السودان أكبر من السعودية؟ السودان أصغر من السعودية. خسرنا، خطوة على السعودية. من هو السوداني؟ من هو الشاعر السوداني الذي غنت له أم كلثوم؟ طيب، أعتقد هنا اسمه يكون معي هنا الزول ذاك يا أخي، الهادي آدم. أكيد بعرفه، الهادي آدم. ويا بليد. لماذا انقرضت الديناصورات؟ ليسوا السودانيين ليسوا شحاتين يا مصطفى عثمان. عليك منو مصطفى عثمان؟ خلينا نشوف. السودانيين كمان داير يطلعونا شحادين، مفلسين وشحادين كمان. مفلسين ما مشكلة، لكن اللهم ما انا ما اعرف مصطفى عثمان ده منو، لكن عليك يا مصطفى عثمان. طيب، بالانجليزي، why Sudanese are tall. المفروض اضحك لاني انا سوداني واقصر واحد. Why do Sudanese refugees come to Australia؟ طيب، لانه ده شكله واحد استرالي زهجان، كتب، زهجوا السودانيين لانه السودانيين هناك كتار، قام كتب Why do Sudanese people come to motherfucking Australia؟ Why Sudanese are black؟ دي النقطة، نحن بنلف وبندور وبنرجع لنفس النقطة. ليه البطريق بالطريق؟ ها؟ جاوبني، ليه البطريق بالطريق؟ لأنه بطريق. South Sudanese so dark. احتمال لأنهم أفارقة أكثر مما إنهم هم مختلطين بنسبة من العرب، فعشان كذا يعني حاجة بديهية. Why are Sudanese fighting؟ انه في مشاكل كثيرة. خلاص، انا عندي مشاكل، انا بتشاكل مع نفسي كل يوم، بصحى من السرير وبقوم مع Is Sudan a country؟ No. لا. وكده يكون وصلنا لنهاية الفيديو. ممكن تعمل like وتكتب comment، والسلام عليكم. أهلا رمضان يا شهر القرآن.